أسرع وصفة للأطفال. لو عندك أطفال بيكحوا وكحة ناشفة والصدر مش قادرين يتنفسوا، حاسة إنه في حاجة بالزي كده ومش عارفين يناموا، اسمع الوصفة دي وطبقيها، ويا ريت تبعتوها لغيركم وخلي غيركم يستفاد، واحنا مش عاوزين غير دعواتكم. والوصفة دي وصفة مجربة وممتازة جدا جدا. هنجيبوا معلقة زيت زيتون أو زيت البيت العادي، معلقة أو نص معلقة، وهنحطها في طاسة ونسخنها، ونحط عليها معلقة عسل، يا عسل طبيعي يا العسل الأسود اللي هو بتاع قصب السكر، ده ينفع وده ينفع. ونعصر عليها نص ليمونة بلدي ونمزجهم مع بعض. نعمل الموضوع ده الصبح على كد معلقة كده كبيرة، كلها الخلطة على بعض على كد معلقة كبيرة، ونديها للطفل من سنة وفوق. الأطفال من سنة وفوق نديله معلقة على الريق، وقبل لا ينام نديله معلقة. عارفة المعلقة اللي قبل لا ينام دي اللي هو اللي كله يكح وتعبك؟ وممكن الوصفة دي على فكرة تعمليها في أي وقت. يعني مثلا أنت اتزنقتي والعيل كح معك فجأة، تعملي له الوصفة دي، معلقة زيت زيتون أو زيت البيت العادي، وتسخنيها سخين على النار، وتحط عليها معلقة عسل أسود أو عسل طبيعي بتاع النحل، ونص ليمونة، وتمزجيهم مع بعض، تخلطيهم مع بعض وتديها للعيل. الله أكبر. الكحة دي بإذن الله تعالى من أول مرة أو تاني مرة ما فيش كحة، والعيل هينام مرتاح من غير ما تسمع أزييك في صدره وضيق التنفس ده، والعيل صدره هيرتاح وهيريحك. وانا عارف ما دام عيلك تعبان انت تعبانه. مش عايزين غير دعواتكم، وما تنسوش الصلاة على خير البشر محمد بن عبد الله.